جوه اخميم برضو، مكان اللي احنا كجوزي انا وعز بدأنا فيه، هي جمعية الصعيد. احنا من 14 سنة او اكتر قابلنا الاستاذ نادر، وهو اللي قال لنا إيه عايزين تشتغلوا مع السيدات، شوفوا انتوا عايزين تعملوا ايه وهم مستعدين ومنبهرين ان السيدات هم مش البنات بقى. احنا اكتشفنا ان هم سيدات وفنانات كبار. يعني ممكن يكون في منهم اللي فوق ال60 واللي فوق ال70 واللي فوق ال80. ابتدينا نشتغل مع بعض على شغل يتعمل على الملابس. بالنسبة لهم ملابس، هنشتغل على لوحات، ما بنشتغلش على ملابس. وانا حسيت انه ده يا جماعه دي ابسط بكتير، احنا بنشتغل على لوحات بس هنجرب. وابتدوا فعلا ندخل الأوضة وننقي الخيوط وننقي ألوان القماش ونقعد نجرب، نروح نخترع طريقة علشان نطلع الموتيفات شبه الموتيفات اللي مش عارفة عاملة ازاي، بحيث ان هم يطلعوها زي ما بيشتغلوا في اللوحات بطريقة مظبوطة ومتقنة وكل حاجة، علشان كل واحدة ست عايزة تطلع أحسن ما عندها. وكانت من احسن المقابلات بقى اللي احنا عملناها كانت استاذه لولا، من احد الاهم الشخصيات اللي انبسطنا جدا ان احنا قابلناها هناك في عمق الاحداث في ان اكشن. طلعت بقى يعني قصص وحكايات وتاريخ المكان بكل تفاصيله، بكل تفاصيل السيدات الجميله الفنانات، وازاي وهم بادئين وهم صغيرين، مش طبعا من ساعه ما شفناهم، لا ده هم بيتكلموا عن 30-40 سنه ورا، وازاي انه التاريخ ده مكمل، لانه في بناتهم ابتدوا ينضموا ويدخلوا يتعلموا الحرفه دي، ويبقى ليهم بصمتهم وطريقتهم وتصورهم، فيبقى كانها اجيال بتسلم بعد ما كانت الموضوع مهدد بانه هيكملوا مش هيكملوا ولا هيبقى خلاص حاجه تاريخيه وخلاص. ودي حاجه من الحاجات اللي احنا انبسطنا قوي ان لقينا لا ده في الزياره دي شايفين سيدات اصغر في السن بكتير واجيال جديده، ابتدى يبقى فيه حاجه هتكمل، دي حاجه فيها ابتكار جديد عشان الاجيال الجديده مختلفه، وعشان بقى فكره ان في اجيال جديده وان المكان مكمل وانه الناس ابتدت تبقى كتير مهتمة بالمجال دوت وبالحرفة دي. في أحلام كبيرة جدا وطموحات خطيرة موجودة في المكان أو بتتطور في المكان، بحيث إنها تبين أهمية وقد إيه الناس دي شغالة بقلب وبإتقان وبفن كبير جدا، ومش عايزينها تقف عند بس مجرد إنه اللوحات أو الشغل اللي بيعملوه، لا ده عايزين تبقى حاجات موثقة وبتعبر عن تاريخ طويل للستات وللفن ده.